السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نبارطاجي معكم وصفه تاع الشوربة vermicelle. شوفوا تجيكم ناجحة 100%، بنينه شابه، ما ثقيلة ما خفيفة. تبعوا معايا الوصفة، ما تنساونيش ب abonner و like les filles. Bon، هنايا الحاجة الاولى بديت درت شوية تاع الزيت في la cocotte تاعي مع مغرف تاع الدهان، ودرت les morceaux تاع اللحم تاعي. تبغوا تستعملوا اللحم ولا الدجاج، l'essentiel يليق تقلوا غاية اللحم تاعكم في هذاك الزيت، قلوه مليح حتى يطلق كاع ديك البنه تاعه. ومن بعد زيدوا حبه بصله تكونوا اشيتوها، ولا قطعوها، المهم تاشوها خير، وقلوها مليح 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 مع اللحم. السر كاع فيها التقليه. ومن بعد زيدوا عود تاع قرفه. انا نبغي نستعمل عود صغير، ما نبغيش هذاك ال goût كاع تاع القرفه، غير هكا طرف هكا morceau صغير يدير لي بنه شابه. ومن بعد هنا جيت زدت مغرف كبيرة تاع la tomate concentrée زدتها. نتوما لا عندكم طوماط تاع الحبة ديروا زوج حبات ولا râpée، ومغرف صغيرة تاع la tomate concentrée. انا من ما استعملتش تاع الحبة درت direct مغرف كبيرة، وقلوها مليح حتى باش تقلع هذيك الحموضيه تاعها وتجي تعطي منها تاعها. من بعد زيدوا تاني شوية ما باش ما تنحرق لكمش، وباش les épices تاني تاعكم اللي غادي ديروهم ما ينحرقوا لكمش. هنا درت شوية تاع الكركم، شوية تاع سكنجبير، وشوية تاع فلفله حمراء، وتاني درت شوية فلفل كحل. ايوا وبديت نقلي فيها دوك les épices. هنا لا قلنا تكونوا منقصين لها باش les épices تاعكم ما ينحرقوش. Toujours التقليه تكون على نار قليله. ومن بعد هنايا زدت الملح كنت نسيته، ودرت ثاني شوية تاع راس الحانوت، نص مغرف ولا نص مغرف صغيرة تاع راس الحانوت، وسيقلهم شوية هكا. ومن بعد مرقوا مرقوا بالماء حامي ولا ما يكون مغلي غاية. مرقوا هنايا bon التمريق انا مرقت بالماء بارد زعما، بصح de préférence تمرقوا بالماء حامي. وهنايا جبت القزبر تاعي قطعته، انا القزبر نقطعه بيه بالغصان تاوعه باش هكا ناكلوه كاع، فيه الفيتامين وبنين ويطلق غاية البنه تاعه. هذوك الغصان تاني فيهم البنه، نقطعوهم كاع غاية، اشوه مليح وزيدوه تاني. زدت هنايا كمشه تاع الحمص وبلعت عليها وخليتها، نقصت لها النار وخليتها طيب على غرضها. هنايا بعد ما طابت شوفوا ها المرقه كيفاش جاتني. دروك هنايا غادي نجي نزيد لها ال vermicelle. انا هنا ال vermicelle ندير une poignée تاع ال vermicelle، شوفوا هكا معمر كمشه كيما نقولوا تاع ال vermicelle، نزيدها على ديك الشوربة. انا هكا تعلمتها من عند ماما بلي ندير كمشه وتخرج لي نيشان. ومن بعد خلوها تغلي لكم 5 دقائق على نار متوسطه قليله هكا شوية، ما بين متوسطه وقليله. وهنايا الكوكوطه بلعتها، ومن بعد طفي عليها وبلعي la cocotte وخليها ديك الشوربة تاعك تزيد تطلق. شوفوا كيفاش تجي، ما تجيكمش معجنه، ما تجيكمش ثقيلة، قلت لكم ما تجيكمش خفيفة، تجيكم علامة. ومنتي عينك ميزانك، الا درتو قل من la quantité اللي درت هنايا ما تكثروش الشوربة. هي الشوربة ما نقدرش نعطيكم العبر parce que ça dépend شحال ديري المرقه. شوفوا كيفاش تجي بزاف بنينه. سيوها الشيرات والله الا غادي تعجبكم. وما تنساوش اشتراك، j'aime، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وقولوا لي في ال commentaire est-ce que الشوربة نتوما ثاني ديروها هكا ولا. و à la prochaine vidéo ان شاء الله. سلام.